السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. دونك دابا غادي نكملوا على ميكانيك دو بوا. وصلنا في لي كوردوني بولير. مور لي كوردوني بولير غادي ندخلوا في الشابيتر 3 ديال شونجمون دو ريفيرونسيال. دونك دابا عندنا لي كوردوني بولير. اش خصك تعرف لي كوردوني بولير؟ بانه هو بحال لي كوردوني سيلندريك، ولكن في لي كوردوني سيلندريك عندنا زايد واحد الاكس اللي هو الزد. اما في لي كوردوني بولير كنخدمو غير باكس و ايغري، اكس ايغري و اكس، يعني لا باز ديالو هي غون او في. اما في لي كوردوني سيلندريك كتزيد عندنا واحد الزد. دونك حنا في لي كوردوني بولير كنخدمو في واحد البلون اللي هو اكس ايغري. دونك اول حاجه خصك تعرف بان le vecteur position OM في les coordonnées polaires. اولا في les coordonnées cylindriques كما قلت بان زائد ان لاكس ديال زد. دونك في les vecteurs position غادي تكون بحال les coordonnées cylindriques ولكن ناقص هذيك الزد. شوف كان le vecteur de position OM. دونك غادي نجبدو OM كما قلنا ان OM كتساوي لنا هي كما قلنا OM بان بحال عندنا واحد روبير كيكون عندنا واحد روبير هنايا إكغيك، هنا زد، هنا إكغيك إكس. دونك راه زد حيدناه تاخدو غير إكس و إكغيك في إكس و إكغيك. دونك قلنا البوان إم كتكون هنايا و إم، وهنا الإسقاط ديالها هنا إم بخيم. قلنا هنا الزاوية في هادي سميتو غو. قلنا بأن أو إم شنو كتساوي أو إم؟ أو إم هي أو إم بخيم علاقة شالات أو إم بخيم بلس إم بخيم إم. إم بخيم إم، ها المسافة هي إم بخيم إم. دونك أو إم بخيم ها هي عندنا، هي أو إم بخيم شنو قلت لكم؟ أو إم بخيم هي غو، ها هي هادي هي غو، مي إكس و إيغ كتكون واحد المتجهة أورو، هادي كتسمى غو أورو، هادي هي أو إم بخيم. أما إم بخيم إم هي زد، كتساوي لنا زد. ولكن هادشي فاش؟ في لي كوردوني سيلندريك. دونك في لي كوردوني سيلندريك، ولكن حنا بغينا في لي كوردوني بولير. قلنا في لي كوردوني بولير كنخدمو غير في اكس و ايغريك. دونك هاد او ام بخيم ام اللي هي زد غادي تمشي، دونك غنخدمو غير في او ام بخيم. دونك او ام هي او ام بخيم، ها هي او ام بخلاصة، ها هي او ام هي غون اورو. دونك هادي هي او ام هي غون اورو في لي كوردوني بولير. مفهومة هادي؟ ها هي او ام هي غون اورو صافي. اما في لي فيكتور فيتيس نجبدو فيكتور فيتيس في. كما كنعرفو بان في هو لا ديريفي ديال دي دو او ام، هو دي دو او ام سور دي تي، الاشتقاق ديال او ام بارابور ا ار. دونك او ام عندنا هي غون اورو، نعوضوها غون اورو سور دي تي. دونك عندنا هنا ضرب دالتين، كما قلنا بان ضرب دالتين بحال عندنا اف واش جي، قلنا الاشتقاق ديالو كنديرو اف بخيم جي بلس اف جي بخيم. دونك نطبقو عليها تتولي لنا غو بوان نديرو الاشتقاق اورو نخليوها بلس غو نخليوها ونشتقو اورو دي ديال اورو سور دي تي. كما كنعرفو بان دي ديال اورو سور دي تي هو او في بوان. صافي نعوضوها راح نخرج لنا فيكتور فيتيس. اللي ما كيعرفش يخرج دي دو اورو سور دي تي غادي نفهمك كي غدير تجبدها. دي دو اورو سور دي تي، دي دو اورو سور دي تي يعني مغاديش نشتقوها بدي تي، يعني خصنا دي في. دوك نديرو دي ديال اورو، هنا نديرو دي تي نضربو في دي ديال في ونقسمو على دي ديال في. اولا خصك تخرج التعبير ديال اورو بهذا الشكل هذا. شنو غادي يساوي لنا اورو؟ شنو كيساوي لنا؟ هو اكس اي بلس ايكغيك جي، هنايا راه غادي مع
إي هنا غادي مع جي. دونك هي ببساطة هي إكس إي بلس إكغيك جي. و إكس إي دونك إكس إي حداها في، دونك حدا دغيا إكس راه محادية معاه الزاوية في، يعني غادي تكون كوس، قلت المحادي قدير كوس في مع إي. جي مقابل ها هو جي إكغيك، ها هو إكغيك غيكون مقابل الزاوية في، يعني غادي يكون سينيس في جي. دونك هادي هي أورون. نجيو نعوضوها هنايا، تولي لنا دي ديال أورون اللي هي كوسينيس في إي بلس سينيس في جي سور دي في، و دي ديال في سور دي تي هي في بوان. دونك دابا خصك تعرف بأن الاشتقاق ديال كوس و في كدير الدائرة المثلثية هكا، دير هنايا سينيس، هنا دير كوسينيس، هنا دير موان سينيس، هنا دير موان كوسينيس، والاشتقاق كتمشي هكا هكاك. الاشتقاق ديال السين شنو هو الكوس. الاشتقاق ديال الكوس هو موان سين، الاشتقاق ديال موان سين هو مان كوس، وموان كوس الاشتقاق ديالو هو السين. دونك هنا اشتقاق ديال كوسينيس، الاشتقاق ديال كوسينيس هو موان سينيس، غيولي لنا موان سينيس في إي بلس، والاشتقاق ديال السينيس هو كوسينيس في جي. دونك حنا خرجنا دي ديال أورون سور دي تي هي هادي هاكاك في بوان، هي في بوان. دونك هادي هي دي ديال أورون سور دي تي، وهذا كامل راه كيساوي لنا هو أو في، وهادي هي في بوان. دونك ها من جبنا دي ديال أورون سور دي تي هو أو في بوان. حفظها أو في بوان، تجي تعوضها له ديريكت بلا ما دير له هاد البرهان هذا اللي درنا هنايا، بلا ما دير له هاد البرهان اللي درنا هنايا. أو في بوان. دونك هذا قلنا هي أو، هذا هو أو في. علاش أو في؟ أو في ها هي أو في، إلا مشينا هنايا أو في، ها أو في. دونك هنا أو في كيساوي لنا موان أو في، راه هو موان إكس إي بلس إكغيك جي. ها هو موان إكس، راه هنايا العكس ديال إكس، غيكون هو موان إكس، هو موان إكس إي بلس إكغيك جي. دونك في محادية مع جي، يعني الكيس إكس غيكون عنده هو السينيس، موان سينيس إي، و إكغيك غيكون هو الكوسينيس، في جي. دونك هادي هي أو في، وجينا عوضناها هنايا أو في بوان. صافي انت حفظها، دي ديال أورون سور دي تي هي أو في بوان. صافي. دونك دابا نمشيو نحسبو لاكسيليغاسيون. دونك نمشيو لاكسيليغاسيون غاما. هنايا غاما لو كوردوني بولير. كنعرفو بأن غاما هو دي ديال في ديال ام ابارتيان ار سور دي تي، والاشتقاق ديال في، ونعوضوه في. شحال لقينا في؟ هو دي سور دي تي، نعوضوه في لقيناه هو غو بوان أورو بلس غون أو في بوان. هاكاك لقيناه دابا. دونك دابا غادي عندنا هنا بلوس، غادي نقسمو لا ديريفي باش تسهل لنا القضية، تولي لنا دي ديال غو بوان أورو سور دي تي بلس دي ديال غون أو في بوان سور دي تي. دونك هنا عندنا ضرب دالتين، غادي نخدمو هاديك اف فوا جي كتساوي لنا اف بريم جي بريم اف. دونك غتولي لنا هنا اف دو بوان نشتقو الاولى اورو نخليوها بلس غو بوان نخليوها نشتقو دي اورو، تولي دي اورو سور دي تي بلس نجيو عند هادي كذلك. عندنا هنايا تلاتة، دونك غتخدم كتشتق الاولى والثانيه والثالثه تخليهم. راح نشتقو الاولى هي غو بوان او في نخليوها وفي بوان نخليوها. نمشيو دابا نشتقو الثانيه والاولى نخليوها، نشتقو الثانيه دي ديال او في سور دي تي،
والثالثة حتى نخليوها. دابا الدور ديال الثالثة نشتقوها. دابا نشتقو الثالثة. هنا الأولى والثانية نخليوهم ونشتقو الثالثة في بوان تولي لنا في 2 بوان. الاشتقاق الثاني. دونك مفهوم هنا. هذا هو التعبير. دونك دابا غادي نعوضو دي ديال او شحال كتساوي و دي ديال او في سور دي تي شحال كتساوي. دونك غتولي لنا هي رو دو بوان اورو بلس رو بوان. وقلنا دي ديال اورو سور دي تي هي او في بوان. حفظها هي او في بوان. حنا عوضناها. نمشيو دابا نعوضو او في دي ديال او في بوان. و دي ديال او في سور دي تي شحال قلنا كتساوي لنا دي ديال او في سور دي تي هي موان اورو سور هي موان اورو. هنايا الاشتراك ديال اورو سور دي هي او في بوان. هنا موان الاشتراك ديال او في هو موان اورو. هادشي كلشي شرحتو في الفيديوهات اللي قبل. هي موان اورو في موان اورو، يعني هنا تولي لنا موان وهنا نديرو اورو في بوان. موان اورو في بوان. وهاد في بوان هادي منساوهاش تولي لنا هنايا في بوان ديال هادي بلس رو او في 2 بوان. دابا غادي نمشيو نعملو. باش غادي نعملو بأو او في. عندنا هنا او في، عندنا هنا اورو. نعملو بالأول بأورو شحال تعطينا. هنا عندنا اورو تولي لنا تبقى لنا في 2 بوان. فين عندنا اورو عاود هنا عندنا اورو. هنا عندنا اورو فهادي. دونك اورو مشات تبقى لنا موان في اورو بوان او في بوان و في بوان هي في بوان او كاري بلس ها هي في بوان هي في بوان او كاري. دابا نعملو دابا او في ها هي عندنا هنا او في تبقى لنا غو بوان في بوان بلس هنا عندنا هنا او في كذلك. ها هي هنايا متجهة او في تبقى لنا غو في 2 بوان. وفي دونك غلطنا فشي حاجة هنا. دونك هادي غلط. علاش غلطنا في هادي هنا بلس ماشي موان. هنا بلس و موان ديال اورو سور دي هادي راهي بلس، يعني غتولي لنا هنا موان. هي في بوان تحت في بوان. دونك هادي هنا الاشتقاق ديال دي اورو سور دي تي هي اورو موان اورو في بوان وهاد غو هادي اللي هنايا هاكاك نسيناهم هادو. دونك غادي نعاودو التعميل. غتخرجنا نعملو دابا الاورو. الى عملنا باورو هنا تبقى لنا في 2 بوان. هنا اورو تبقى لنا موان في بوان غو هاكاك. دونك بلس نعملو بأو في. ها هي او في تبقى لنا هنا غو بوان في بوان. ها هي عاود تبقى لنا هنا بلس غو بوان في بوان. عاود هنايا عندنا عاود او فيها بلس غو في 2 بوان. ها هي في 2 بوان. غير التعميل هذا سير عاود التعميل راسك غتلقى نفس النتيجة. دونك تولي لنا هي اورو اخيرا هي في 2 بوان غو بوان في بوان هي في بوان او كاري غو بلس او في بوان غو بوان في بوان بلس غو بوان في بوان هي جوج غو بوان في بوان بلس غو في 2 بوان. دونك هذا هو التعبير ديال لاكسيليراسيون غاما في لي كوردوني بولير. دونك هذا هو التعبير ديال لاكسيليراسيون.